تقول والله ما صلحهم ربي. تعرف على ما صلحهمش؟ كنت تجيب لهم القوت الحرام. انا نفتي لك من هذا المنبر، كاين موطن يجوز لك ان تستعمل فيه الكذب، ان تصلح بين اثنين، تصلح بين زوجين، تصلح بين افراد عائله، تصلح بين متخاصمين، تنمي الخير. تروح تقول هذا، تقول له فلان راني لقيته ومسلم عليك، والاخر ما هو السامع تقول له فلان كنا في العرس وذكرك بخير. راك تكذب، ولكن هذا الكذب تعرف اش راك دير به؟ راك تقرب باش تصلح بيناتهم. في هذه الصورة جاز لك الكذب. انت شريت السلعة، الله يهديك، شريت السلعة ب10,000، جيت نشري منك، تقول لي هذه، تقول لي، نقول لك هذه شحال؟ تقول لي والله يا عمو غير خلصتها 20,000، البارح خلصتها ب20,000. اهبلت، عقلك وين راه؟ هاك هذيك ال10,000 كذبت فيها، انا خلصتك، يسمى نشري معاك فوق ال20، ما دام شريت انت ب20 يسمى انا نشري معاك 25. هذاك الجزء هذاك نتاع ال10,000 اللي كذبت فيها، العشية ديرها في جيبك، شري بها الخبز والحليب والفاكهة. لمن تديها؟ العروق، العروق، الماكلة هذيك العروق مشات في عروق ولادك. غدوة تكبر تقول والله ما صلحهم ربي. تعرف على ما صلحهمش؟ كنت تجيب لهم القوت الحرام.